السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا باحسن الاحوال يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. Bon، جبت لكم اليوم شوية مقتطفات من la demi-journée تاعي. Donc واش وجدنا كامل؟ درنا نفن شربة كانت تطيب، وهنايا عندنا زوج حوتات كبار درت لهم la marinade ديالهم، هاي اللي وجدتها، les épices اللي حبيتو ديروهم مع yaourt nature، خلطتهم très très bien مع زيت رند. Bon، الخضرة ديالي تاني فوتها في هذيك la marinade. الثوم حشيت به هذوك الحوتات، دخلت فيهم كامل الثوم مع la marinade وستفتهم في le plat ديالي ودخلتهم la cuisinière يطيبوا. Donc شوفوا، انا مانيش من ال genre اللي البنات اللي يحبوا، كيما نقولوا، من الناس اللي يحبوا الحوت، يبريفيريو الحوت في رمضان، mais la première fois اللي ناكلو في رمضان. شوفوا، والله غير جا بنة ما شاء الله، جا يعني ولا اروع طبق، يعني صح باتم المعنى. هنايا شوفوا les quiches تاوعي، هنا ما بومبيتهمش بزاف كيما مضاري parce que درت السوفلي ودرت les quiches. Donc déjà المقطع تاع les soufflés كي طابو ما حكمتوش، ما على باليش كيفاش ما تولهتش، صورت برك les quiches كيفاش طابو، mais والله يا les soufflés و les quiches جاو بنة، جاو ما شاء الله. بالنسبة للحوته ديالي ثاني، يعني شوفوا يا خي شتو الحوت ما يشدش بزاف في الطياب مع هذيك الخضره. قلت لكم la marinade تاعي اللي درتها يعني جات تحفة ما شاء الله. والحوته هذه ما نحكي لكمش البنه ولا غير رائعه. Donc هنا حطيت انا وحده برك اللي فطرت بها، يعني الزوج ما يبريفيريش تاني الحوت في رمضان، donc كليتها غير انايا، mais جات ولا غير بنه. وطبق ثاني deuxième درت له للزوج يعني العجه هذه تاع المرقاز، جات رائعة ثاني، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. Donc باش ما تجيكمش ثاني العجه ديالكم ميدمه وتجي la sauce تاعكم كيما نديرو شطيطحه لحم ماشي ميدمه، واش ديروا هنايا؟ المرقاز تاعكم كي تقليوه ما ديروش الزيت، خلوه يتقلى في هذيك وحده هكاك، ثقبوه بالفرشيطه من الفوق باش يخرج هذاك الزيت كامل، ومن بعد كي يطيب لكم، كي يتقلى عفوا، تنشفوه بال papier. كي تخدمي la sauce تاعك ترمي هذاك المرقاز ديالك مع كاس ما تخليه يطيب، كي تجي تعقد ترمي لها حبه بيض ولا اثنين كيما حبيتي. هذه هي. درنا frites omelette ثاني بالبيض. وبالنسبة للتحليه ديالي درت deux couches من الاسفل. Bon، قلت لكم درت زوج طبقات تاع gâteau ماكاو في الاسفل، كنت شربتهم déjà في الحليب، والطبقة اللي راح نديرها من الفوق درت هنايا الحليب، واحدة flan فراوله بذوق الفراوله، اذا عندكم l'arôme تاع الفراوله ثاني ضيفوها، مع زوج ملاعق نشا وزوج ملاعق سكر، نخلطهم بارد في بارد ونحطهم فوق النار. شوفوا، انايا كنت من قبل نديرها هكا، نخليها تبرد bien تجمد، ومن بعد ندير لها نصف كاس شونتيي ونطلعهم بال batteur، mais اليوم ما كفانيش الوقت، donc درتها مباشرة فوق هذاك الكاطو وحطيتهم في فريجيدار يبردوا. هنايا كنت حاطه déjà الفراوله تاعي مع ملعقة ونصف سكر، كنت خليتهم واحد الساعتين هكاك حتى طلقوا ال sirop ديالهم، من بعد نحطوهم من الفوق مع le sirop هذاك. كطبقه اخيرة واش نديرو؟ نديرو هذا la gelée. كيفاش نحضروها؟ كاس ونصف ولا اثنين كؤوس على حسب la quantité ديالكم تاع الماء، وحده flan بذوق الفراوله، اذا عندكم l'arôme تاع الفراوله، انا ما كانش متوفرة عندي للاسف، donc مع ملعقة صغيرة نشا. شوفوا كيفاش تجي، وبالصحه ولهنا.